in the sky, gazing far. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال ولا غادي نشوفوا مصطلحات ل 20 مصطلح حول فيروس كورونا بالفرنسية. دونك حاولوا تتبعوا معايا. Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va voir le vocabulaire de coronavirus. On commence. عندنا الوباء بالفرنسية l'épidémie. l'épidémie. أكرر l'épidémie. الوباء هو مرض معدي وينتشر بسرعة. دونك هو l'épidémie. اوكي نمر. الجائحة، ونسمع كثيرا في هذه الأيام الجائحة بالفرنسية la pandémie. الجائحة هو مرض كيكون منتشر بشكل عالمي. الحجر الصحي بالفرنسية هو le confinement. كرروا معي le confinement. D'accord, on passe. حظر التجول هو الوقت اللي كيكون ممنوع فيه الخروج، بحال مثلا فوق 9 نقول le couvre-feu. كرروا le couvre-feu. كينمر. مسافة الأمان هي المسافة التي تكون بين شخصين. مسافة الأمان بالفرنسية distance de sécurité. distance هي مسافة de sécurité الأمان. distance de sécurité. on passe. المعقم الكحولي لليدين هو داك المعقم الكحول اللي كنعقمو به يدينا، سميتو لو désinfectant alcoolisé pour les mains. Le désinfectant alcoolisé pour les mains. Le désinfectant هو المعقم alcoolisé مكون من الكحول أو كحولي pour les mains اليدين. Le désinfectant alcoolisé pour les mains. نمر. جيد. مناعة immunité. عندنا دوزام إلا كانت عندنا بحال هكا جوج ديال الحروف متكررة ولا حرف متكرر بحال هنا ام و ام كنطقوهم بحال كنديروا لهم الشدة بالعربية immunité. نمر. العدوى هي contamination. أكرر contamination. نمر. معدن contagieux جاية من contamination contagieux. نكرر contagieux. إصابة infection. إصابة. وعندما يكون هناك شخص مصاب يعني شخص حامل للفيروس سواء كورونا أو فيروس آخر نقول cas infecté. شخص مصاب c'est un cas infecté. C'est une personne infectée plutôt. فاش كتكون حالة حرجة يعني حالة وصلت بها الفيروس لواحد الدرجة اللي الله قدر الله يقدر يتوفى كنقولوا
cas critique ou là كنقولوا cas sévère. Cas critique ou bien on dit cas sévère. جيد جدا. نمر. اللقاح هو le vaccin. كرروا معي le vaccin. عندنا دو سي في وسط الكلمة ننطقها vaccin. اوكي نمر. فاش كتكون حملة تلقيحية يعني كلشي حملة تلقيحية يعني مجموعة من الناس غادي تلقح كنقولوا campagne de vaccination. campagne هي حملة de vaccination تلقيحية جاية من vaccin. جيد نمر. الأعراض يعني هناك شخص مصاب سواء بكورونا أو بفيروس آخر أو بمرض آخر كيكونوا عنده أعراض وهاد الأعراض كيتسموا بالفرنسية لي سيمبتوم. هاد الكلمات كنسمعوها بزاف لي سيمبتوم. Très bien, on passe. Parmi les symptômes ولا من بين هاد الأعراض في كورونا في الحالة ديال كورونا كتكون صعوبة في التنفس. بالفرنسية إلا بغينا نعبروا عليها كنقولوا difficulté à respirer. كرروا معي difficulté هي صعوبة à في respirer التنفس. سؤال تو حمى la fièvre هي من بين الأعراض. حمى la fièvre. كذلك من بين الأعراض كتكون perte de l'odorat ou le goût. بالعربية فقدان الشم أو التذوق يعني فاش كيمشي لنا الشم والتذوق نقول perte de l'odorat ou le goût. perte de l'odorat ou le goût. perte هي فقدان de l'odorat الشم أو le goût التذوق. الاختبار هو داك الاختبار اللي كنديرو كسوسوا كورونا ولا اي مرض كنديروا واحد الاختبار باش نعرفوا واش كاين ولا ما كاينش كنقولوا لو تيست سواء كيكون تيست بوزيتيف تيست نيجاتيف. بوزيتيف يعني ايجابي نيجاتيف سلبي. un test positif ou bien un test négatif. إلى هنا نصل إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. ما تنسونيش تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. Merci bien pour votre attention. D'ici là, portez-vous bien et je vous souhaite une très bonne journée. À très bientôt.